فيلمنا بيحكي عن مدرس بتجيله قوة تخليه يعمل أي حاجة بمجرد ما يفكر فيها، والقوة دي بتتسبب في مشاكل كتير لحد ما بيقدر يتحكم فيها. بيبدأ فيلمنا وبنشوف نيل وهو في حفل تكريم علشان هو مؤلف متميز، وأثناء الحفل بتيجي مجموعة من الكلاب تقتحم المكان وكمان بيدوس على نيل، وبيطلع كل ده حلم، وبيصحى نيل من النوم على صوت الكلب بتاعه اللي كان بيهوهو علشان جرس الباب بيرن، وبتكون على الباب الجارة اللي بتشتكي من صوت الكلب. وبعدها بيدخل ياخد الكلب بتاعه واسمه دينيس علشان يفسحه شوية، وهو نازل بيقابل جارة تانية اسمها كاترين وبيقول لها انه كان لسه بيحلم بيها. بتقدم حفل الكتاب بتاعه، وتاني يوم الصبح بنشوفه في شغله وبنعرف انه مدرس. على الناحية التانية بنشوف كائنات فضائية بتشوف بعض صور لسكان الأرض وبيكونوا واخدين قرار بتدمير الأرض، لكن واحد من المخلوقات دي بيقترح انه يدي سكان الأرض فرصة أخيرة، ولو أثبتوا انهم جديرين بالحياة هيتراجعوا عن التدمير. ونروح نشوف كاترين اللي بتكون شغالة معدة برامج، ورئيستها في الشغل بتزعق لها علشان مش عارفة تجيب لها مؤلفين جداد تعمل معاهم لقاءات أو تتكلم عنهم. وبعد ما بتخلص شغل بتروح السوبر ماركت وبتقابل نيل هناك، واللي بيسمع صوتها وهي بتعيط وبيفتكر إنها بتعيط علشان الأسعار، لكن هي بتعيط علشان عندها مشكلة في شغلها. على الناحية التانية المخلوقات الفضائية بتكون مجتمعة علشان يختاروا واحد من سكان الأرض، والاختيار عشوائي علشان يطبقوا عليه الاختبار، وبيكون الاختبار ده عبارة عن القدرة على التمييز بين الخير والشر لما يكون الإنسان عنده قوة مطلقة، وإذا استخدم القوة دي للشر هيدمروا الأرض، أما إذا استخدمها في الخير هيكون لهم فرصة تانية. وبيقع الاختيار العشوائي على نيل، وفي نفس اللحظة بيكون نيل راكب عجلة وبتخبطه عربية وبتنزل عليه القوة، وبيوصل الشغل متأخر وبيشوف المدير وبيفضل يوبخه لأنه على طول بيتأخر بالشكل ده، وبيقول المدير أنت فاشل وعندك لا مبالاة ويا ريت تغير طريقتك وتكون ملتزم أكتر. وبعدها بنشوفه وقت الأكل قاعد مع زميله راي وبيسأله لو كان بإمكانك تعمل أي حاجة تعمل إيه؟ قال له أخلي دينيس يرجع ملاحظات يعني الفصل التالت اللي أكلها، وفي نفس اللحظة بيتحقق اللي تمناه، وبيرجع ري يقول له مش قصدي، أقصد إزاي تخلي حد يحبك قوي، وبيبص على واحدة زميلته مش معبراه. وقتها بيقول له نيل لو هتمنى حاجة تغير حياتي للأفضل هطلب من الكائنات الفضائية إنها تقضي على فصل الصف العاشر، ساعتها حياتي هتكون أفضل بكتير. وفي نفس اللحظة الفصل فعلا بيتدمر، وبيسمعوا صوت يقوموا يجروا يلاقوا الفصل بقي حطام، وبيرجع نيل على بيته وبيسمع في الأخبار أنباء انفجار الفصل، والتقارير بتأكد رؤية كائن فضائي، فبيطفي التلفزيون وبيتكلم مع الكلب وبيقول له أكيد مش أنا اللي خليت الفصل يحصل له كده، ولو أقدر أعمل كده كنت قلت لمخلفاتك تروح الحمام. وفجأة المخلفات اللي على الأرض بتروح للحمام، ولما نيل بيشوف اللي حصل بيتجنن وبيروح يشرب ويقول أنا أكيد بهلوس، وفي نفس الوقت بيشوف الورق اللي كان الكلب أكله فبيتلخبط. وقتها الويسكي بيقع في الحوض فبيحاول يجرب قوته وبيقول يا ويسكي ارجع الإزازة تاني، وفعلا بيرجع الويسكي في الإزازة، وبيرجع يجرب مرة تانية ويقول الإزازة بدلي نفسك، وبتتحرك الإزازة من مكانها وتخرج تجري علشان تروح للمحل، لكن بيكون مقفول فبتكسر الإزاز. بيخاف نيل ويجري وبيقابل العسكري في وشه وبيمسكه، وقتها بيطلب من دينيس يساعده فبيجي جري ويعض العسكري، وبيقدر نيل يهرب منه لكن بيجري وراه وبيجيب عربية الشرطة ولسه يقبض عليه. وقتها نيل بيقول رجعنا على البيت وبيرجع البيت فورا، وبتجيله فكرة علشان ينقذ الطلاب من اللي حصل لهم، بيطلب إن الطلاب يرجعوا مرة تانية، وفي نفس اللحظة في المشرحة بيرجع الطلاب اللي ماتوا للحياة مرة تانية، لكن بيرجع معاهم ناس كتير ماتوا من زمان. وقتها بيفكر يطلب الطلب بطريقة تانية وبيقول خلي الانفجار كأنه ما حصلش، ويلاقي نفسه رجع للوقت اللي كان قاعد فيه مع راي وسأله لو في حاجة هتخلي حياتك أفضل تتمنى إنها تحصل إيه، وساعتها بيتهرب من السؤال. ونروح نشوف كاترين في شغلها قاعدة مع المخرج والبرنامج بيصور لقاء مع مؤلف، وفي الوقت ده بيجي واحد شكله مهم اسمه جرانيت وبنعرف انه بيحب كاترين وجاي مخصوص علشانها، لكن هي بتقوله انها مش بتحبه ولا يمكن انها تحبه وبيتضايق وبيمشي. وتاني يوم بنشوف نيل في شغله وداخل فصل الصف العاشر، وطبعا كالعادة عاملين دوشة وشغب، وبيقف على الباب وبيطلب ان الفصل يكون هادي ومنظم، وفجأة بيلاقي كل طالب قاعد في مكانه وهدوء تام. ووقت الفسحة بيشوف المدير ويطلب انه يعامله كويس، وفعلا بيعامله بمنتهى الود والحب. ونروح نشوفه في المطعم ونلاحظ ان راي متضايق ان البنت اللي بيحبها مش سائلة فيه، وبيطلب نيل ان البنت تعجب براي، وفعلا بتسيب اللي هي كانت واقفة معاه وتروح تجري على راي. وفي اللحظة دي بينبسط نيل قوي من نفسه وبيقول انا بقدر اعمل اي شيء. وهو راجع على البيت بيطلب انه يكون رئيس الولايات المتحدة، وفجأة بيقف قدامه عربية فخمة وياخدوه بسرعة يركب فيها، وفي العربية بيعرضوا عليه ملفات القضايا الدولية وبيلاقي نفسه محتاس وكمان بيتعرض لمحاولة اغتيال، فبيطلب فورا إنه يرجع البيت.
وفعلا بيلاقي نفسه في البيت ومبهور من القوة اللي بيمتلكها، وبيقف قدام المراية ويفضل يجرب حاجات كتير في تغيير شكله لحد ما يوصل للشكل اللي هو عاوزه. وتاني يوم بيروح المدرسة وبيتكلم مع ري ويحكي له عن القوة اللي بيمتلكها، لكن ري مش بيصدقه وبيفتكر إنه تعبان. وقتها نيل بيطلب من هيكل عظمي موجود في الأوضة إنه يتحرك ويتكلم، وبعدها بيطلب منه ينط من الشباك، وفي الوقت ده بيقع على المدير. ولما ري بيشوف اللي حصل بيطلب منه يأكد له قوته دي ويعمل حاجة تانية، فبيطلب نيل إن الأوضة تتملي بالورود. وفعلا بيحصل، وفي نفس الوقت بيدخل المدير ومعاه الهيكل العظمي وبيسألهم مين اللي رماه، لكن بمجرد ما بيشوف نيل بيطلب منه يروح البيت يرتاح. وبعد الشغل بيقعد مع ري وبيقرروا إنهم هيروحوا سباق الأحصنة، وطبعا بيكسبوا. ونروح نشوف كاترين اللي جالها جرانت مرة تانية وبيحاول يخليها تغير رأيها وتحبه، لكن هي مصرة على موقفها وبتقول أنا مش بحس ناحيتك بأي حاجة، مش هينفع نكون مع بعض. وبيحاول يغريها ويقول لها إنه جايب لها شقة تحفة لو شافتها هتحس إنها في الجنة، وبيديها المفتاح وبيمشي بعربيته. وبالليل بتقعد مع صاحبتها وتحكي لها على حصل من جرانت، وبتيجي سيرة نيل وبنعرف إنها معجبة بيه، وصاحبتها بتشجعها إنها تعمل معاه علاقة. وفي نفس اللحظة نيل كمان بيطلب إن كاترين تقع في حبه، وبيلاقيها بتخبط على الباب، وأول ما بيفتح لها الباب بتجري عليه. وفي اللحظة دي بيكون جرانيت جاي لها وبيشوف اللي حصل. وتاني يوم بيقوم يلاقيها نزلت وسابت ورقة مكتوب فيها إنها نزلت تستعد للشغل، وبعدها هو بيجهز علشان ينزل الشغل. وبيقعد يفطر وبيطلب إن دينيس يتكلم، وفعلا بيتكلم وبيكلموا عن كاترين وإنه عمل معاها علاقة. ودينيس كمان بيكون عاوز يعمل علاقة مع حد، وهي بتيجي تخبط عليه فبيطلب من دينيس إنه ما يتكلمش ويقفل عليه الباب. وبتيجي كاترين وبتقول له أنا آسفة على اللي حصل امبارح، أنا ما كنتش في وعي. فبيقول لها اللي حصل ده كان أجمل حاجة حصلت له، وإنه معجب بيها من زمان، وهي كمان بتعترف له إنها معجبة بيه. وفي الوقت ده بيتكلم دينيس وبيقول له يلا أنا مستعجل عاوز أعمل علاقة بسرعة. وبتفهم كاترين الموضوع غلط وبتسيبه بسرعة وبتمشي، وبيروح يجري وراها لكن بيلاقي جرانيت في وشه، فبيطلب إنه يكون في الباص. وفجأة بيلاقي نفسه مزنوق في الكبوت، فبيصحح الطلب ويقول داخل الباص راكبه، وبيلاقي نفسه جوه لكن متبهدل على الآخر. وبتنزل كاترين من الباص وبينزل جري وراها، وقبل ما يحصلها بيلاقي ري في وشه، وبيطلب منه إنه حبيبته تحبه حب عادي لأن حبها ليه أصبح عبادة، فهي بتقدسه كأنه إله. وبيحاول يخليه يغير طريقة حبها، فبيحوله لبطة وبعدها بيخليه قطعة سجق. ولما بتيجي حبيبته مش بتلاقيه، فبتقعد جنب عربيته. وبعدها بيدخل نيل ورا كاترين مطعم وهو ماسك السجق، والموظفة هناك بتصر إنها تاخد منه تمنها وبيدفع لها عشان ما تاخدش ري منه. وبيحاول يفهم كاترين حقيقة دينيس وإنه مش بني آدم، لكن هي بترفض تسمعه وتمشي. وهو بيرجع ري لشكله مرة تانية. وبترجع كاترين على البيت تلاقي جرانيت في بيتها وعامل لها مفاجأة، فبتتضايق جدا وبتخرج وتقفل عليه الباب. وكل الجيران بتسمع الصوت تخرج تشوفه في ايه، وبيجي نيل ويقول لها خليه محبوس جوه وتعالي اتعشي معايا. وبتوافق وبيروح نيل يقول لدينيس انه ما يتكلمش قدامها ويكون هادي. وبتيجي كاترين وبيعجبها الاكل جدا وبتقوله دي احلى حاجه دقتها في حياتي، انت عملت ازاي كده؟ قال لها انا طلبت ان يكون الاكل ده احلى اكل كلتيه في حياتك وحصل، انا بقدر اعمل حاجات كتير قوي. وبيقول لها انه عنده قوه بتخلي كل اللي عاوزه يحصل، يعني مثلا هو خلى دينيس يتكلم وما كانش معاه حد تاني. وبيقول لها اقدر اخلي عندك مكتب اكبر في شغلك. وهم قاعدين بيتكلموا بيقتحم جرانيت عليهم الشباك، وبيقول لنيل انه خطيبها لكن هي بتقوله لا انت مش خطيبي. وبيرفع جرانيت المسدس في وشه، لكن نيل بيطلب ان كل الرصاص يبعد عنه. وفي الوقت ده بيقع المسدس من ايده، فبتاخده كاترين وترميه من الشباك وبتسيبهم يضربوا في بعض وبتمشي. وبيفضل نيل يحرك في جرانيت زي ما هو عاوزه بيمرمطه، لكن في الاخر بيضرب نيل على راسه وهو مشغول بالكلام مع دينيس. وبتروح كاترين الشغل تاني يوم تلاقيهم جابوا لها مكتب كبير وفي أوضة لوحدها. ونروح نشوف نيل وهو متكتف، وجرانيت بيستغل القدرة اللي عنده علشان يشوه شكله وشكل أي راجل إنجليزي زيه. وفي نفس الوقت بترجع كاترين على بيت نيل لكن مش بتلاقيه، وبتلاقي ري مستخبي عنده في الدولاب مستنيه يساعده. وبتفتكر كاترين شقة جرانيت وبتقول له أنا عرفت هما فين، وبتاخد المفتاح وبينزلوا علشان يروحوا. لكن ري بيلاقي البنت اللي بتعبده واقفة له تحت ومعاها ناس وبيجروا وراه. ونرجع نشوف نيل وهو بيكمل باقي طلبات جرانيت، وجاب له سبائك دهب كتير، وكمان خلى لبس الشرطة يبقى لونه بينك. وفي نفس الوقت عربية شرطة بتوقف البنت اللي بتعبد راي، وبيضحكوا جدا من شكلهم ولبسهم. وأخيرا بيوصلوا لما بيعرف جرانيت إن كاترين وصلت، بيقول له يلا بسرعة حقق الطلب الأخير، وهو إن كاترين تقع في حبه. لكن هي بتطلب من نيل ما ينفذش الطلب ده، وبتقول له أنا بحبك أنت. لكن جرانيت بيهدد بقتل الكلب لو ما نفذش الطلب، وبينفذ الطلب. وقتها كاترين بتهجم على جرانيت وتبوسه لما بينشغل معاها. نيل بيحرر دينيس وبيحول جرانيت لكلب،
وبيحرر نفسه وبيرجع كاترين لطبيعتها، وكمان بيلغي كل أمنيات جرانيت، فبيرجع نيل لشكله الطبيعي. وفي الوقت ده بتيجي البنت اللي بتحب راي بجنون، وقتها بيرجعها نيل لطبيعتها وبتفوق وبتشتم راي وبتمشي. وبعدها بنشوف كاترين راجعة البيت وبيحاول نيل يكلمها ويعتذر لها عن اللي حصل، لكن هي مش بتقبل منه أي كلام وبتقفل الباب في وشه. وبيروح نيل يقعد ياكل مع دينيس وهو متضايق إن الكل زعلان منه وبيكرهه ومش عارف يعمل إيه. وبعدين بيقول إن كل اللي حصل ده كان بسبب إنسانيته، وإنه بس فكر إنه يسعد نفسه مع إنه يملك قوة تخليه يسعد العالم كله. وبيبدأ يطلب حاجات من أجل العالم، فبيطلب إن المجاعات اللي في العالم كله تنتهي، وكمان ما يكونش فيه مشردين، وكل واحد يكون عنده البيت اللي بيحلم بيه. وطلب كمان إن كل الحروب اللي في العالم تنتهي، وإن محدش يفكر يحارب حد تاني، وكمان مشكلة الاحتباس الحراري تتحل. وفي نفس الوقت بيسمع الأخبار في التلفزيون إن كل المشاكل في العالم انتهت، وبعد شوية بيلاقي إن في مشاكل تانية بدأت تظهر ومفيش حاجة بتتحل. وقتها بيفقد الأمل وبيقرر ينهي حياته، وبيروح علشان يخلص من نفسه. وبيحاول دينيس يمنعه لكن مش بيقدر، وبينط نيل في البحر وهو بيقول أنا مش قادر أتحمل مسؤولية كل اللي بيحصل. وبينط وراه دينيس علشان ينقذه، لكن هو مش بيعرف يعوم وبيضطر نيل إن ينقذه. وفي نفس الوقت الكائنات الفضائية بتجتمع وبيقرروا إنهم يدمروا الأرض، لكن واحد منهم بيقول إن نيل نجح في الاختبار ووقف كل الحروب وعاوز الأرض تكون فيها الحياة أفضل. لكن بيقول واحد منهم إن نيل مازال ضعيف ولازم يشغلوا محرك التدمير فورا. وفي نفس الوقت بيكون نيل ودينيس قاعدين مع بعض وبيحاول يتصل بكاترين لكن مش بترد عليه. وقتها دينيس بيقول له انت ممكن تتخلى عن القوة اللي عندك وتديها لي علشان كاترين ترضى تصالحك، وان القوة هتبقى معايا ومش هعمل غير اللي تأمرني بيه. وفعلا بيتنازل نيل عن قوته لدينيس. وبعدها دينيس بيقول له ان القوة دي خلتك تعيس وما جابتش اي خير، وبيرفع ايده وبيطلب تدمير مصدر القوة تدمير نهائي. وطبعا مصدر القوة هو الكائنات الفضائية وبيتدمروا في الحال، وبترجع كل حاجة زي ما كانت، وبترجع الجارة تخبط على نيل بسبب دوشة دينيس. وبينزل يعزم كاترين على العشاء وبتوافق، وبكده يكونوا اتصالحوا. وبيخلص فيلمنا واحنا شايفين دينيس حاضن جرانيت اللي اتحول لكلب، وطبعا مش هيرجع إنسان تاني لأن القوة راحت. ولحد هنا بيخلص فيلمنا.